وجل يقول: ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. نبغى شعارنا يكون مثل شعار هذه السماء والأرض: أتينا طائعين. الله أكبر. أتينا طائعين، أتينا طائعين. نبغى شعارك مثل شعار السماء والأرض. ولو عندك ذنوب، ولو عندك سيئات، ولو عندك معاصي، والله بمجرد ما تقول بينك وبين الله عز وجل: أتينا طائعين، أتينا طائعين. قسم بالله شعار، وربي شعار عظيم إنك تقول من هذه الليلة: أتينا طائعين. يا أخي السماوات والأراضين أضخم وأكبر مني ومنك بتريليونيات. إيش تريليونات؟ ما لها أصلا عدد، كمان أكبر منا وأضخم منا. تقول هذه الجملة لما عرفت من هو الله. سماوات عظيمة وأراضين ما لها حصر ولا عد، تقول أتينا وإحنا اللي الله خلقنا من نطفة نتكبر على أوامر الله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت جبريل عندما صعد النبي صلى الله عليه وسلم عند الله عز وجل عند سدرة المنتهى، ورأى جبريل يقول: رأيت جبريل مثل الحلس البالي من خشية الله. يعني إيش الحلس البالي يا شيخ نايف؟ عصفور على مويه قاعد يرتجف كذا من شدة البلل والبرد. جبريل لما وصل إلى مكان يسمع صريف الأقلام، يقول الرسول: رأيته كأنه حلس بالي من شدة خوفه وتعظيمه لمن؟ لله. الله أكبر. يا إخواني، نريد شعارنا: أتينا طائعين. طيب واحد أعلنها إنه من اليوم مقبل على الله بالطاعة، وقال: إني ذاهب إلى ربي سيهدين. هذا اللي يعلنها لله عز وجل هذا يذهب إلى الله. طيب النتيجة، الثمرة: إلا من تاب، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. أنا عندي سبب. الشيخ نايف. تدري ليش ارتاحوا؟ لأنه أصلا فض نفسه بمجرد من أول ما جاء الإعلان، فض نفسه، فرغ جدوله، قال هذه الجلسة أنا حاضرها. فطبق الشعار اللي انت اعلنت عنه في المحاضرة، طبقه قبل ما يسمع، وطبقه مو بلسانه، طبق بأقواله. أتينا طائعين. والله لما نطبق هذا الشعار في حياتك، أقسم بالله تبدأ تشعر بهذه الراحة النفسية اللي انت سمعتها. أزيدك يا شيخ نايف. الله عز وجل الباري سبحانه يقول في سورة النساء: ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم. الله يقول لكان خيرا لهم، الله لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما
ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله، ذلك الفضل من الله، وكفى بالله عليم.